ريقلة. والله bien خويا، ça va. والله خير. الحمد لله. كيفاش هبط؟ والله dégradé كالعادة. dégradé بالك. بال zéro من هنا رجعت وتطلع dégradé. تستاهل عينيا. المهم اخويا ربي يحفظك. éclairage مليح، طفيه خير ولا نخليه؟ والله غير bien، مليح. مليح هكا خير. ديكور درناه غير البارح باك مليح، ها انتيك bien هكا. مليح والله، حتى مش قوي الزواج بالك. فيه من نصها مش قوي. والله. مليح. والله خير. عفوا، ما تقوليش. ايش بيه مال يديرها لك؟ يركبناهم غير البارح. بالك installation مش مليحة. حرقوا في بالك. كاينش منها. صدقني غير حرقوا، خاطر ال prise راكب. شوف installation. لا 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 لا. واش راح ندير؟ قدرك. dégradé صافي. ايه dégradé. يا ودي اعطني المشطه هذيك احنا. يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي، لا هذيك الخارج لا. اش كاين هذا؟ اش بيه هذا مكسر؟ يا سخنت على بالك. كاينش منه. سخنت سخنت. شي النهار هذا. يا شعلت على بالك. تطفي électricité. يا ودي سخنت، وراه الطرنيفيس حاطه منه. يا ولد عمي اش كاين؟ يا ودي سخنت لي خاطري فاتك كيما فلقت لي طرقت لي في وجهي بالحانوت هنا، ايدي راحت. يا الطرنيفيس نفتح جلده على بالك كيما هكذا، صبرت نجيب الطرنيفيس من الدار. حول ولا قوة إلا بالله. الليل. رواه ولد عمي جاك، راه تفلق هذه، راه تعاود تفلق ثاني، رواها صار. يلعق اخوي لا تفلق. ايش بيها هذه ثاني؟ يا ولد عمي روح لوحة بعيد ولا تفلق. يا حبس. يا قريب تتفلق درك، déjà راه تعاود تتفلق. بالله. ولا راه تعاود تتفلق. بردش حبست. يا رب. يا صاحبي شاري جلدها في سجنين عباك كنت تحرق لي كيما خاطري فات طربقت لي هنا في يدي هذا. يا درك. صاحب راك صاحبي انت ثاني، قلت لك اعطيني مشطه، واش داك اللي يا صاحبي لك تعرش برك، أنا بيك هذا. ما عليك صاحبي، شاريها بزوج ملايين. معليش قدر. آه، صاحبي ربي. جات في الوامب وجات فيها يوم ما جاتش فيك انت. قلت السيد اللي قالها لي هذاك النهار قال لي ما يخدموه. علاش قدر الله. معليش. شاف صاحبي انا راس طلعت صاحبي. راه normal خويا، نقلق روحي نقول. عباك قصتني هذيك النهار هنا في يدي، يا هذا حرقت يدي complet هكذا، هاك شوف العظم مازال باين، اللحم هذا كل راه. بصح لاباس دروك يدك. مليحة صافي. مليحة، لاباس لاباس لاباس، مادامك تخدم كل لاباس. قدر الله ما شاء فعل. هي المهم تريش هذه بقى. معليش، ها مليحة راه. ايه. ما اي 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 اي. نطلع نشوفوا كاين برك. وش الليلة ريحه فلنا خويا، الله طلقنا نروح والله. بايش كان ماكش قادر صاحبي normal. لا لا والله مش خلق. اي والله كان ماكش قادر عادي فاهم. شنو يصرى لي صاحبي؟ اي واش راح ندير؟ الليلة باينة غادي النهار باين من صباحه. لا غير النهار باين من صباحه. dégradé نحط صايبي. معليش، وش يدك خي لاباس؟ ايه ايه. دوك نعيط لك صاحبي برك انا فهمت. معليش يا اخوان normal. عيط صاحبي برك. هذا الشيخ شيخ شيخ صحيح الشيخ صحيح صحيح برك. ولينا في الشيخ ولينا. صحيح برك. ايه والله اسمع. ايه خلاص. يا خويا رواح حفف لي، تعيط لصاحبك من راهو جاي. دوك نشوف كيف. صح صح الشيخ صح صح. ما نقول. ها؟ معليش. وش كاين يا صاحبي؟ خي لاباس؟ ها؟ وش يا صاحبي جيت في الريح؟ يا صاحبي. يا ما نريحش، ما نريح. يا بكر صدقني شو وش حاصل. كاين برك؟ عيطت الشيخ وما يا قال لي ارقي روحك، قال لي ارقي روحك. يرقي روحك، ارقي روحك، ما ترقينيش انا صاحبي. يا مع بعضنا صاحبي. لا لا، وين مع بعضنا؟ روح ارقي روحك. يا انت ما درس. ما ترقينيش. يا نحس صاحبي، اسمح لي والله. شكون اللي نحس، انا ولا انت؟ يلا صاحبي. يروح ارقي روحك يا صاحبي، اخي لاباس. صاحبي صاحبي. يروح، روح ارقي روحك في بلاصة اخرى. عيط لي صاحبي يحفظني المطلق. يروح روح. خلاص خلاص. يروح. هي اصبر اصبر. يروح. اصبر تعال والله. وش نصبر ذنب؟ كرسي شاري جدك 800,000 صاحبي. طيب نكسره لك ثاني. لا لا والله. نحبه في الارض. عيب عليك صاحبي. هذيك الربع على الارض نحبه normal، ما عنديش. اه لا لا والله كرسي صاحبي. اي والله. هيا يا خويا دير لنا بلاصة نقعدوا احنا نعرفوا ولا طلقنا نروح. هي صاحبي هنا. نقعد في الكرسي. يا ودي هاك يجي حفاف في رجلك، هذا عباك كان شوي قلوق انا وش حاسس بروحي الحوز اللي اليوم انا. معليش يا خويا، روح فوتني، عيط لي صاحبك يجيني بقول لك نقعد. ريا صاحبي. يفوتني، عيط لي صاحبك يجيني. ريا بقول لك. برك ريا، هذا الكرسي ريا. يا والله. ريا ما تقلقش روحك صاحبي. صاحبي نحس روح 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 نحس. شاشة اعطيني وش كاين يا صاحبي؟ يا اخي لاباس. يا روح هاي هاي كمل هاي كمل. صح رمضانكم. صح رمضانكم. واعطيهم نصيحة من القلب، قول برك اللي جا في راسك. واش راح نقول في هذا رمضان. نقصوا علينا شوية في الاسراف تاع الماكله. وكاين حاجة ثانية مهمة حبيت نقولها لكم، les photos في فيسبوك وفي تيك توك، كاين عوايد ثاني يا حليلهم ما تقولش كيما جا وكيما انا وقادرين ناكلوا مليح، كاين الناس مش لاحقين عليها خلاص. هذا شكون؟ يه.